النهاردة هنشرح أهم الأسئلة عن chapter 14. أول حاجة لو أنا متفرجتش على شرح chapter 14 فروح الفيديو اللي قبله هيفيدك جدا. بداية كده قبل ما بديتي في الشرح ياريت بليز ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وكومنت، لأن بشوف بسم الله ما شاء الله في عدد مشاهدات كتير ومفيش أي لايك، ياريت عشان بيفرق معايا جدا. أول حاجة أنا بشتغل من كتاب ماي تيوتر وبعمل اختصارات، والاختصارات دي احنا هنحفظ المعمول عليها ماركر بالاصفر بس. الاسئله دي نفس الاسئله اللي في كتاب ماي تيوتر، ممكن تشوفوا الاسئله اللي هي وبالقلم الرصاص تعلموا على الحاجات اللي انا عامله اختصارات عليها، هي نفس الاجابه بس المختصر المفيد. اول حاجه السؤال الاول: when did David and Dora get married؟ امتى ديفيد ودورا اتجوزوا؟ when David reached the legal age of 21، أول ما ديفيد وصل لسن 21. How hard was it for David and Dora to run their house؟ ازاي كان صعب قوي على ديفيد ودورا ان هما يديروا البيت بتاعهم. They knew very little about housekeeping، هما يعرفوا مع حاجات بسيطة جدا عن إدارة المنزل. So she had a servant to keep house for them، علشان كده جابوا واحدة علشان هي اللي تهتم بشؤون المنزل. How did the young couple have an awful time with the servant؟ ازاي كان بقى عايشين وقت صعب جدا، وقت وحش مع مدبرة المنزل اللي جابوها. هيشرح لنا بقى هنا المعاناة بتاعتهم. هما تقريبا في 3 نقط. اول حاجة she often served dinner late or never served it at all، هي بتحضر العشاء متأخر او ما بتحضروش اصلا. The food wasn't cooked well and some pieces of their silver disappeared، وكمان الأكل طعم وحش وما بيبقاش مطبوخ كويس، وكمان بتسرق حاجات من المطبخ بتاعهم. What did David ask Aunt Betsy to do and why؟ ديفيد طلب من Aunt Betsy ايه وليه؟ أول حاجة هو طلب منها to advise Dora about how to run house، علشان تنصح دورا ازاي تقوم بأعمال البيت. What advice did Aunt Betsy give to David؟ ايه النصيحة اللي Aunt Betsy اديتها لديفيد؟ To work out his problems in marriage by himself، ده بقى السؤال. ايه؟ يحل مشاكله في الجواز بنفسه، ميدخلش اي طرف تاني. كلام منطقي جدا. What name did Dora like to be called؟ ايه الاسم اللي دورا بتحب ان هو يتقال لها او تتنادى بيه؟ My child wife، زوجتي الطفلة. What did David sometimes yearn for and why؟ احيانا كده ديفيد بيبقى نفسه في ايه وليه؟ He sometimes yearned for a wife with more character، بيتمنى ان هو يكون متجوز واحدة باكتر من شخصية. Who could share his work، اللي تقدر تشاركه في شغله وفي أعماله and interested with him، وكمان تستمتع معاه. طبعا دورة كانت بتعمل الحاجة التانية بس بتستمتع معاه، لكن ما كانتش بتعرف تشاركه خالص في أعمال البيت. How did David make progress in his work؟ ازاي ديفيد حصل على تقدم في الشغل بتاعه؟ عمل ايه علشان يبقى متقدم؟ David worked hard at his studies، ديفيد كان بيشتغل ليل نهار، كان بيشتغل بجد جدا في الدراسة بتاعته. and began to write some stories، وكمان بدأ يكتب بعض القصص in his spare time، كمان في وقت الفراغ بتاعه، الوقت كله هو بيشتغل فيه. his stories sold well، والقصص بتاعته اتباعت كويس جدا. what a change had come upon Dora as the years went by، التغيير اللي حصل لدورا بمرور الزمن. دورا gradually lost her strength، تدريجيا بدأت تفقد قوتها. David had to carry her around the house، ديفيد بدأ ان هو يشيلها حوالين البيت، هو اللي بيطلعها وهو اللي بينزلها، ما بقتش تقدر على الحركة. I talked with her two young birds could have known less about housekeeping than Dora and I، ده كومنت حد قال الجملة دي. طبعا هنا ديفيد اللي قال الجملة دي بيقول انا اشك ان ممكن يكون في اي حد بيعرف اقل مني انا ودورا في امور البيت.
مين اللي قال كده بقى؟ ديفيد said she's commenting on a bad way. ديفيد قال الكومنت ده في حالة وحشة. he and Tora ran to her house. they knew very little about housekeeping. بيعرفوا معلومات قليلة جدا عن إدارة المنزل، يعني ما عندهمش أي خبرة. These are early days. Truth, you have married a very pretty and affectionate girl. يعني انت اتجوزت واحدة جميلة جدا وبنت حنونة قوي. It is your duty to judge her by the quality she has. ومن الضروري ان انت هتحكم عليها بالحاجات الكويسة اللي هي اصلا عندها and not by the qualities she may not have. بس ما تحكمش عليها بالحاجات اللي هي اصلا ما عندهاش. يعني انت واخدها كده لكن انت عايز تحكم عليها ان هي متعرفش تعمل حاجة في البيت، الكلام ده كله. طب انت اصلا من الاول عارف ان هي متعرفش تعمل كده. طبعا مين اللي قال كده؟ Aunt Betsy. Aunt Betsy said this to David when he asked her to advise Tora how to run the house. Aunt Betsy قالت كده لديفيد لما هو طلب منها انه ينصح تورا ازاي تقوم بعمل البيت. Aunt Betsy told David that he married Tora because she was lovely and pretty. Aunt Betsy قالت له ان انت اصلا اتجوزتها علشان هي حلوة وجميلة. So he had judged her by the good qualities. عشان كده لازم تحكم عليها بالحاجات الكويسة اللي عندها. Try instead to develop these qualities in her. حاول انك تدور من الحاجات الحلوة عندها. And if you can't, ولو ما قدرتش, then simply do without them. يبقى خلاص استغنى عنهم. طبعا مين اللي قال الكلام ده برضو هتبقى equal number 11، يعني نفس الإجابة بتاعة number 11. إن أنت بيتسي قالت كده لديفيد وقالت له لازم يحكم عليها بالحاجات الكويسة اللي عندها. هي نفس الإجابة. Your future is between you two. مستقبلك ما بينكوا انتوا الاتنين. You must work your problems out yourselves in a marriage. لازم تحكموا في الجواز يعني بنفسكم، ما تدخلوش حد. مين اللي قال كده لمين؟ Aunt Betsy said this to David. Whom were they were talking about؟ كانوا بيتكلموا عن مين؟ About the problems David had in his life with Tora. عن المشاكل اللي عند ديفيد مع الجواز مع تورا. Who is meant by you two؟ قصدها مين بانتوا الاتنين؟ ديفيد and تورا. وبكده يبقى خلص الأسئلة بتاعة شابتر 14. أسئلة سهلة جدا، ولو فهمنا الشابتر صح هنعرف نجاوب عليها صح. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش بليز تعملوا لايك وسبسكرايب وكومنت، واشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي هيكون عن شابتر 15. هيكون فيديو حلو جدا. باي باي.